دونك دابا غنمشيو نشوفو شنو هو باسيف. وكيف كتشوفوا هنا كيكون ان توتال ديال هاد لي مونطون، بحيث التوتال ديال لاكتيف خاصو يكون يساوي التوتال ديال مونطون ديال باسيف. دونك هنا غادي نشوفوا شنو هو لو باسيف. دونك لو باسيف كي كتشوف تما، لو باسيف سي لا بارتي دي ريسورس. هادي شنو elle contient classe 1 financement permanent، كنلقاوها في الكلاس 1. شنو هو لو فينانسمون بيرمانون؟ هو واحد لونسومبل دي ريسورس كيكونوا ستابل اي دورابل وكيكونوا بلوس دان نون دون لونتربريز في الشركه، à savoir le capital, les dettes à long terme plus d'un an بحال l'emprunt. هاد لو فينانسمون بيرمانون هو واحد لونسومبل دي ريسورس اللي كيكونوا ستابل دائمين وكيكونوا ثابتين ودورابل، كيكونوا بلوس دان نون في الشركه بحال لومبران وبحال الكابيتال. دونك كيكونوا بلوس دان نون. تري بيان، فوالا جميله. دونك لو باسيف سيركيلون كنلقاوه في الكلاس 4. هاد لو باسيف سيركيلون شنو هو؟ تا هو كيكونوا فيه دي ديت ولكن كيكونوا موان دان نون. دونك لا عندك شي ديت موان دان نون كتمشي تقلب عليها في الكلاس 4، سيتادير في الباسيف سيركيلون. دونك هادو سو سون دي ديت لي كيكونوا ا كور تيرم موان دان ان و ا سافوار باش كنعرفوهم بحال اكزامبل فورنيسور، ديت اونفير ليتا لا كانت ليتا كتسالك بحال لي طاكس بحال شي حاجه هكا اتسيتيرا. دونك غنمشيو دابا تريزوروري. تري بيان، دابا غنمشيو لتريزوروري باسيف. خليونا دابا نكملوا الكور ديالنا ابخي نهضروا على الجروب ديال الواتساب. تبارك الله السي محمد، تبعوا معنا. دونك دابا من شنا لو باسيف منين كيتكون غنمشيو نشوفوا بلوطو. باقي ما قلتش لكم تريزوري باسيف. تريزوري باسيف كاينه في 55، كاينه في الكلاس 5. بحالاش مثلا بحال كريدي ديسكون خديتي من عند البنكه ولا خديتي شي افونس اي ديكوفير بانكير، ديجا شرحتو هذا الفوق. غنمشيو دابا كاينه فورنيسور ديموبيليزاسيون في الكلاس 1 وكاينه فورنيسور كاينه في الكلاس 4 44 11. من بعد نقول لكم شنو الفرق ما بيناتهم. دونك لاكتيف شنو هو؟ لاكتيف سي لا بارتي دي زومبلوا. il contient شنو كيحمل؟ ياك كيحمل لاكتيف ايموبيليزي اللي هو كنلقاو في الكلاس 2. وشنو هو هاد لاكتيف ايموبيليزي؟ هو لونسومبل دي بيان ديستيني ا ليكسبلوطاسيون. تري بيان، يعني شوف معايا هنا، شوف معايا هنا. شوف معايا هنا مزيان. دونك هنا عندي لاكتيف ايموبيليزي هو لونسومبل دي بيان ديستيني ا ليكسبلوطاسيون دو لونتربريز 9%. نكملوا غير لا بارتي ديال لاكتيف ياك باش نوريكم، نعطيكم اكزرسيس تخدموه ونديروا لا كوريكسيون ديالو في الانستغرام ان شاء الله. داكوغ. دونك بالنسبه لاكتيف ايموبيليزي قلنا كيتكون من واحد مجموعه ديال لي بيان اللي كيكونوا في ليكسبلوطاسيون ديال لونتربريز، يعني في لو سيكل ديكسبلوطاسيون داكشي اللي كدير في لا في كوتيديان ديال لونتربريز اللي عنده علاقه بالاكتيفيتي ديالها. داكوغ. كيكون بدون مانيير دورابل، حتى هو كيكون دورابل بلوس دان نون. هاد لي زيليمون كيكونوا سون كلاسي اون 4 روبريك. هاد لاكتيف ايموبيليزي كيكون مكلاسي اون 4 روبريك. الروبريك الاولى كتكون 21، الرقم ديال 21 هما لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور. شنو هما هاد لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور؟ هما بالنسبه للشركه ما عندهمش قيمه. بحالاش مثلا بحال دابا مثلا بغيتي تكري ان سوسيتي ياك، وهذيك لا سوسيتي راه غتطلب واحد دي زونورير ديال لافوكا ديال الكونطابل اللي غيكريها لك، الدغوا دو تامبر ديال الكونستيتيوسيون ديال ديك الشركه. دونك دوك الاتعاب باش غتصاوب الشركه ودوك لي فري كيدخلوا في لي فري دو كونستيتيوسيون.
c'est-à-dire ce sont des immobilisations en non-valeur. D'accord. بالنسبة les immobilisations incorporelles بحال دابا هنا مثلا بغيتي دير augmentation de capital بغيتي تهز شويه في لو كابيتال دونك كيدخل في لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور من وراها كاينه لي زيموبيليزاسيون انكوربوريل هاد لي زيموبيليزاسيون انكوربوريل بحالاش مثلا بحال فوند كوميرس بحال دابا شنو هو الفوند كوميرس هو الكليونتيل شالونداج بحال دابا مثلا شريتي لا مارك شريتي مثلا لي كليونتيل شريتي لي كليون مثلا الشركه بغات تبيع لي كليون ديالها ولا مثلا بغات تبيع واحد بغات تبيع مثلا الفوند كوميرس ديالها الفوند كوميرس راه كيتكون من بزاف د الحوايج راه مثلا ديك فين كيتمشى الكليان ولا البلاصه كاع راه حتى هي كتقدر تباع المهم لي زيموبيليزاسيون كوربوريل هما اللي هما ركز معايا عليهم تما بحال اكزامبل تيران ماتريال دو ترونسبور ماتريال انفورماتيك موبيليي دو بيرو داكوغ دونك بالنسبه لي زيموبيليزاسيون فينانسيير بحالاش مثلا بحال ليكزامبل ديال titre de participation le titre de participation شنو هما ce sont des titres اللي هما لي زاكسيون ياك كتشريهم لا كونتربارتي كتبقى تاخذ عليهم دي ديفيدوند في الاخر ديال العام اللي هما عباره عن ارباح هاد لي تيتر دو بارتيسيباسيون هما اسهم كتشارك بهم في الشركه باش كتولي شريك في الشركه دونك غنمشيو دابا نشوفوا كلاس 3 اللي هي لاكتيف سيركيلون كنبقاو في كلاس 3 هو واحد المجموعه من دي كريونس كي رونوفل اي سيركيلون دون لونتربريز موان دان an لاكتيف سيركيلون هو المجموعه من واحد دي بيان ودي كريونس لي كريونس شنو هما داكشي اللي كتسال الكليان انت كتسال الكليان هذاك راه عباره عن كريونس اللي كيتغونوفلا كيدوروا في الشركه في واحد الوقت اللي هو قل من عام بحالاش مثلا اسافوا كاين لي ستوك اللي شديتي الصفحه 46 وجبدتي لاكتيف سيركيلون راه غتلقى هاد ليكزامبل كاين لي ستوك لا مارشانديز سلعه ماده اوليه برودوي فيني وكاينين دي كريونس بحال لي كليون وكاين 35 كاين تيتر دو فالور دو بلاسمون اللي هي تي في بي هادو سو سون دي تيتر اللي هما فاسيلمون سيسيبل دغيا كيتباعوا فواحد لا دوري موان دان ماشي بحال هاد لو تيتر دو بارتيسيباسيون غنمشيو دابا للكلاس 5 اللي هي سيكونتير تريزوروري اكتيف اللي هي كاينه في الكلاس 5 هو البسطام ديال الشركه شنو هو سي لونسومبل دي مويان دو بايمون هو مجموعه من لي مويان دو بايمون à la disposition de l'entreprise à savoir نعرفوهم شنو هما بحال مثلا بنك بحال كيس بحال شيك بوستو هادو سو سون دي مويان دو فينانسمون بغيتي مثلا تشري شي حاجه في الشركه كتخلصها يا اما باغ بنك يا اما باغ كيس يا اما باغ شيك بوستو داكوغ لا كيس هو الكوفر كيكون في الشركه كنحطوا فيه الفلوس الحب بنك هي واحد الكونت كتكون كرياه لا سوسيتي في لا بنك ديالها دونك كنتمنى ان الحصه تكون دازت زوينه باسكو لو بيلون زوين ليكسبليكاسيون كانت زوينه لي كومونتير لي رومارك مرحبا بهم كنتمنى انني نكون فهمتك لو بيلون مزيان ان شاء الله دونك تبارك الله عليكم تهلاو في ريوسكم نشوفكم في اللايف الجاي ان شاء الله السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته تحياتي